السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قسمت بدلنے کی تس دعائیں. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں, جو بھی ان دعاؤں کو پڑھے گا اللہ ان کی قسمت کو ایسے چمکائے گا کہ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا. ان کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی. اللہ ان کے ہر مقصد میں ان کو کامیاب کرے گا, ان کی ہر دعائیں قبول ہوں گی. لہذا ان دعاؤں کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کیجئے. وہ دعائیں اس طرح ہیں. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني ضعيف فقوي في رضاك ضعفي, وخذ إلى الخير بناصيتي, واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني, وإني ذليل فأعزني, وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا إله إلا أنت, عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير, وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها, إن ربي على صراط مستقيم. وإلهكم إله واحد, لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم, يا مسبب الأسباب, سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفرني ذنوبي, إنه لا يغفر الذنوب غيره. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم, غفار الذنوب وستار العيوب, وأتوب إليه. سبحان رب العالمين, سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده, سبحان الله العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث, لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. يا عزيز يا جبار يا متكبر, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث, يا عزيز يا جبار يا متكبر, لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد, لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله والله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، يا حنان يا منان يا حل المشكلات، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وفعل بنا ما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليك يا نور، صلى الله على سيدنا محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا منجا من الله إلا إليه. يا الله يا حي يا قيوم بحق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم. يا مسبب الأسباب، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي، إنه لا يغفر الذنوب غيره، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد في أول كلامنا. اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على محمد في آخر كلامنا. اللهم صل على محمد بعدد كل ذكره ألف ألف مرة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. الحمد لله على كل حال، وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته. اللهم صل على النبي محمد حتى لا يبقى من صلاتك شيء، وبارك على النبي محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء، وارحم النبي حتى لا يبقى من رحمتك شيء، وسلم على النبي محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء. الحمد لله ذي العز والكبرياء، وصلى الله على محمد خاتم الأنبياء. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وسلم. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب، مقعد المقرب عندك يوم القيامة. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. يا عزيز يا جبار يا متكبر، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها.
إن ربي على صراط مستقيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أغفر لي وترحمني، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا باري يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. بسم الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. صلى الله على محمد. جزى الله عنا محمدا ما هو أغنه. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة ترجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وعنت الوجوه للحي القيوم، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. سبحان الرحمن الرحيم، سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، يا وكيل يا كفيل وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقني سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الحمد لله رب العالمين.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، إنك أنت السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة. صلى الله عليك يا نور، رحمك الله كما ربيتني صغيرا. يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. يا عليم يا حليم يا كريم، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا الله يا حي يا قيوم. بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العلي الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر. ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. أستغفر الله. صلى الله عليك يا نور، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي ذنوبي، إنه لا يغفر الذنوب غيرك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لي وارحمني، اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا أرحم الراحمين.
لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الغني العظيم، سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره، أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الغني العظيم، يا مسبب الأسباب، سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره، أستغفر الله ربي وارحمني، الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أستغفر الله. صلى الله عليك يا نور، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف واعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الغني العظيم، سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره. أستغفر الله ربي وارحمني، والله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر ذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله، سبحان الرحمن الرحيم.
سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر، رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمدي، سبحان الله العظيم، سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم، سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب أبلي من نعمة الدنيا والآخرة، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، فقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أو تغفر لي وترحمني. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين، وعنت الوجوه للحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم فاتر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أو تأخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.